السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاريخ اليوم 13 أغسطس 2024. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لك الحمد على ما نمت به من نعم، ولك الحمد على كل شيء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا ولو كما فسقطت أو أصغر بنى الله له بيتا في الجنة. المشروع وهو بناء مسجد جامع حول ومركز تحفيظ القرآن الكريم وتدريس علوم الدين. وقد تم التنسيق مع الأخ الزياني من مملكة البحرين، فجزاه الله خير الجزاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.